السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى انكم تكونوا ولفتونا كيف ما حنا ولفناكم ونكونوا خفاف على قلبكم. كنتمنى اننا هاد الوصفات اللي كنعطيكم تكونوا كتجربوهم عندكم في الدار، وهذا الشيء اللي بغينا. اليوم جيناكم بوصفه جديده في يوم جديد. هاد الوصفه هذه الناس تقريبا بزاف اتفقوا اننا خاصنا نديروها لهم، واليوم قررنا اننا نديروها لكم، اللي هي طاغط وسيترون مورانغي. وندوزو الان للمقادير ديالها ونبداو بلا باط سكري. نبداو معكم دابا بالمقادير. عندنا 125 غرام ديال الدقيق، عندنا 42 غرام ديال السكر كلاصي، عندنا 15 غرام ديال بودرة اللوز، عندنا 67 غرام ديال الزبده، عندنا 27 غرام ديال البيض اللي هي نص بيضه، وعندنا نص غرام ديال الملحه. ندوزو دابا للطريقه ديال التحضير. غادي نضيفو الزبده هي الاولانيه، غادي نقطعوها طريفات صغار بحال هكا كيف ما شفتوا. غادي نزيدو السكر كلاصي، غادي نخدموهم اونصومبل بجوج مزيان حتى يتخلط لينا داك الخليط ديال الزبده مع سكر كلاصي. وماشي مشكل انكم تخدموا بيديكم الا شفتوا هادشي صعيب شي شويه، اولا اللي عنده الباطور يدير هادشي في الباطور ويميلونجيه مزيان. كيف ما كتشوفوا الخليط ديالنا هو وجد ديال الزبده مع سكر كلاصي. غادي نضيفوا ليه دابا البودر ديال اللوز، نخلطو حتى هو كذلك بشويه. نضيفو كيف ما كتشوفوا البيض ديالنا اللي قلنا فيه نص بيضه، ونخلطو كذلك. دابا بعد ما ضفنا البيض ديالنا غادي نضيفو الملحه ديالنا على الدقيق، ونزيدو الدقيق ديالنا على الخليط. نضيفو نص ديال الدقيق هو الاولاني، نحركوه مع الخليط ديالنا. ومن بعد نضيفو داكشي اللي بقى ديال الدقيق، نخلطو بشويه. كيف قلت لكم اللي بيخدم بيدي راه ماشي مشكل. بالنسبه لهاد لاباط راه ما كتعجنش، حاولوا انكم تبقاو تبريسوها بحال هكا تتجمع مزيان. انا كنذكركم انها راه ما كتعجنش، ما تحاولوش انكم تعجنوها. صافي لاباط ديالنا كيف ما كتشوفوا ها هي واجده. غادي نديروها بابي فيلم وندخلوها شويه للثلاجه باش تروبوزا. الوغ دابا من بعد ما سالينا لاباط سكري ديالنا اللي هي ضروريه في طاغط سيترون، غادي ندوزو للكريم ديال لاموند. ندوزو المقادير ديالنا ديال الكريم داموند. عندنا 20 غرام ديال البيض اللي هي نص بيضه صغيره، وعندنا 35 غرام ديال الزبده، وعندنا 35 غرام ديال بودرة اللوز، وعندنا 35 غرام ديال السكر السمول. دابا غادي نضيفو الزبده ديالنا كيف ما كتشوفوا، نزيدو عليها السكر السمول. فهاد البريباراسيون ممكن انكم ديروا كلشي دقه وحده وتخلطوه، ولكن حنايا باش ما نزربوش عليكم غادي نديروا كل حاجه بوحده باش تشوفوا كيفاش الطريقه كتكون. نخلطوا الزبده ديالنا مع السكر مزيان كيف ما كتشوفوا. كيف ما قلت لكم ممكن انكم تخلطوا هادشي بيديكم الا بغيتوا، اولا في الباتور الا كان متاح. دابا الخليط ديالنا ها هو واجد. غادي نزيدو عليه البودره ديال اللوز، نخلطو بشويه حتى يتجمع لينا هذا الميلونج مزيان. الخليط ديالنا ديال السكر والزبده والبودره اللوز ها هو واجد. غادي نضيفو ليه نص بيضه كيف ما قلت لكم، وغادي نخلطو الخليط ديالنا. الخليط ديال الكريم داموند ها هو واجد. غادي نديروه في شي بوش ونريزيرفيوه للبريباراسيون ديالنا الماجده. كيف ما شفتوا معنا مشاهدينا الكرام، كيف ما دينا معكم في الاول بباط سكري وعاودنا درنا من بعد كريم داموند. دابا غادي ندوزو اللوب ديال
طاقة سيترون اللي هو كريم سيترون اللي كلشي كيتشوق انه يشوف كيفاش كنصاوبوا ديك لا كريم سيترون. المقادير ديالنا ديال كريم سيترون: عندنا 50 غرام ديال الزبده، عندنا 80 غرام ديال السكر السمول، عندنا 2 بيضات اولا 100 غرام ديال البيض، عندنا 66 غرام ديال الجي ديال السيترون صفيناه، عندنا الفوي ديال المونط ديال النعناع كيف ما شفتوا، وعندنا السيترون اللي غادي ناخذ منه لي زيست، وعندنا بياسه وحده ديال الفوي جيلاتين. اول حاجه غادي ناخذ واحد البول غادي نديرو فيها ماء بارد. سمعوني شنو قلت لكم، الماء بارد يكون، ما يكونش الماء سخون. غادي نقسموا هاد الفوي على جوج وغادي نطرومبيهم في الماء بحال هكا. من الاحسن يكون الماء بارد، او الا كان عندكم الكلاصون ديروه مع الماء. ناخذ واحد الكاسرونه وغنديرو فيها الجي ديال السيترون اللي صفيناه، وغنديرو فيها الزبده وغنحطوهم فوق البوطه. غادي نحكو فوق منهم واحد ربع بياسه ديال السيترون، وغادي نضيفو النعناع ديالنا هشيناه. غادي نديرو البيض ديالنا، قلنا 2 بيضات اولا 100 غرام، نديرو معاهم السكر، غادي نخلطو الفوي ديالنا صافي. دابا كلشي واجد، غادي نمشيو باش نوجدو كريم سيترون فوق البوطه. دابا هي الزبده شتو دابت، والبريباراسيون ديالنا ديال الجي مع الزبده بدات تبويي. دابا غادي نضيفو ليهم السكر السمول والبيض، غادي نخويو ونبقاو نحركو. حاولوا انكم بشويه بشويه نبقاو نحركو هاد الفوي بحال هكا باش هذاك البيض ديال البيض اللي فيها ما يطيبش مع العافيه. بقاو تحركوها بحال هكا حتى تحسوا بها بدات كتجمع. حاولوا ما تحبسوش على التحرك باش ما تحرقش لينا من التحت. دابا راه كريم سيترون ديالنا هي واجده كيف ما شفتوها بدات تبويي وراه تقالت. كريم سيترون ديالنا هي واجده، غادي نزيدو عليها اللي بقى لينا هو الجيلاتين. هي كيف ما شفتوها بقات الجيلاتين صاينه، غادي نعصروها كيف ما قلت لكم باش ما تكون في الماء بارد، باش ما كتبقى مزيانه وما كتشتت ليناش في وسط الماء. غادي نزيدو ورقه ديال الجيلاتين ديالنا في لا كريم وغادي نحركو. لا كريم سيترون هي واجده، الناس اللي تستخدمهم لاسيديتي. دابا غادي ندوزو للفاصوناج اللي هو اهم حاجه. لاباط ديالنا ها هي واجده كيف قلنا لكم، دخلنا تروبوزات واحد شويه باش تكون بارده باش تسهل لنا في الفاصوناج اللي هو التسريع. غنحتاجو واحد شويه ديال لافارين فوق من الطبله ديالنا كيف ما كتشوفوا. نخدموها شي شويه باليد باش تسلق. نقسموها على جوج ونبداو الفاصوناج ديالنا. هذا فاصوناج اللي هو بسيط وسهل. نسرحوها بحال هكا كيف ما شفتوا، تكون رقيقه شي شويه. غنشدو شي بورت بياس وشي سيركل بحال هذا. غادي نقطعوها. شفتوني انني درت شويه ديال لافارين هنايا. نحطو السيركل ديالنا، نحطو لاباط ديالنا فوق من لي سيركل ونبقاو نهبطوها لتحت بشويه باش ما تقطعش لينا. نبقاو نهبطو من هنا شويه لتحت. كيف قلت لكم ما حدنا دايرين لافارين لتحت، راه ما تخافوش ان لاباط ديالكم تلصق. هذه اهم حاجه. الا بان لينا هنا باقي شويه ديال الخوا خاصنا نعاودو نفاصونيو مزيان
نحركو كيف ما كتشوفوا انها مبقاش كاين شي فراغ هنايا، هذا هو المهم. صافي وكنزلو لاطاخ ديالنا، كنحيدو ليها هادشي اللي زايد بالكوطو. ولا واحد كيبغي لاطاخ ديالو اما تكون في الفاصوناج ديالها تكون لاباط رقيقه بزاف اولا تكون لاباط غليظه. انا كيعجبني ان لاباط تكون شويه رقيقه. غادي نعاود نزيد في لابريسور ديال حاليا هكا مزيان كيف ما شفتوا. دابا نتلاقاو من بعد ما غادي نفاصوني كاع هذوك لي طاختوليت اللي عندي هنايا. الوغ دابا من بعد ما صوبنا لاباط سكري ديالنا ولا كريم دامون ديالنا وكريم سيترون اللي هي اللوب ديال طاخت سيترون. دابا حنا درنا لي طاخت سيترون فونسيناهم كيف ما شفتوا، درناهم في بلاكا بابي كويسون. دابا غادي نعمروهم بالكريم دامون كيف ما غادي تشوفوا. من بعد ملي غادي يطيبوا غادي ندير لهم لا كريم سيترون ديالنا كيف ما غادي تشوفوا. هاد الطريقه هادي ما غاديش نعمرو بلا كريم دامون، ما غاديش نعمرو بزاف، غادي نضربو غير شويه كيف ما شفتوا. كلهم غادي ندير لهم نفس الطريقه. فاصونينا لي طاخت ديالنا مع لا كريم دامون ديالنا غادي ندخلوهم الفران بدرجه ديال الحراره هي 170 درجه لمده ديال 12 دقيقه. ولكن حنا قبل ما غادي يكملوا ديك 12 دقيقه غادي نطيبوهم لا مواتي ديال الطياب اللي هو النص ديال الطياب ديالهم. من بعد غادي نجبدوهم غادي نديرهم لا ديغور ديالهم بالجون دوف اي ابري غادي نكملوا لهم الطياب باش يعطيونا واحد الشكل اللي هو زوين كيف ما غادي تشوفوا معنا من بعد ما يطيبوا. دابا لا طاخت ديالنا هي نص طيبه، غادي نجيموليوها، غادي نديرو ليها كيف قلت لكم واحد جون دوف من الجنيبات ولا انكم دوزو عليها كامله جون دوف بحال هكا صافي. من بعد غادي ندخلوهم يكملوا الطياب بلا سيركل بلا والو. دابا لي فون ديال لي طاخت ديالنا ها هما طابو كيف ما كتشوفوا. ملي درنا صفر ديال البيض عطاونا واحد لا ديغور ديال الكراميل شفتوها. هذا هو علاش درنا لهم نص طيبه وعاد درنا لهم لا ديغور وعاد كملنا لهم الطياب على قبل هكاك. دابا غادي نعمروهم بكريم سيترون. نحركو بحال هكا الوغ. دابا لي طاخت سيترون ديالنا هما واجدين كيف ما كتشوفوا. ما علينا دابا الا ندخلوهم يبردوا واحد شويه ابري غادي نوجدوا المورانغ ديالنا اللي هو مورانغ فرونسيز كيف ما غادي تشوفوا الطريقه ديالو. دابا غادي نقدموا لكم لا روسيت ديال المورانغ فرونسي ديالنا اللي عندنا فيه 60 غرام ديال بلون دوف و60 غرام ديال السكر سمو اللي هو سكر سنيندا و30 غرام ديال السكر كلاصي. دابا غادي نلوحوا البيض ديال البيض الخلاط اللي عنده خلاط عادي يديرو. بالنسبه السكر ديال السنيده ما غاديش نزيدوه حتى نمونطيو واحد شويه داك البلون دوف ديالنا. دابا المورانغ ديالنا كيف ما كتشوفوا ها هو واجد. دابا كيف ما شفتوا المورانغ ديالنا درناه في هاد البول هادي. دابا غادي نزيدو سكر كلاصي اللي ديجا طاميزيناه ونخلطو شويه كيف ما كتشوفوا. المورانغ ديالنا صافي ها هو واجد كيف ما كتشوفوا. دابا غندوزو للمرحله ديال الدريساج. بالنسبه للدريساج كيف قلت لكم كل واحد يعتمد على شكل اللي بغا. غادي نضيفو لي زيست ديال السيترون
الوغ مشاهدينا الكرام، لا طاقة السيترون ديالنا هي وجدات. كنتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم ونكونوا خفاف على قلوبكم كيف ما كنقولوا ديما ونعاودوا نقولوا ديما، وكما عرفتونا نتوما مع ابو شاف كلشي غادي يكون شاف. الله في راسكم في وصفه قادمه ان شاء الله الرحمن الرحيم. وما تنساوش بارطاج ديالكم ولي كومونتير ديالكم، والناس اللي ما كيعرفوناش بارطاجوا لهم باش يوليو يعرفونا، ونتلاقاو في وصفه جديده ان شاء الله الرحمن الرحيم السيمانه الاخرى.